la page de garde donc هي الباج لو لاني اللي نمشي نحطها في الدوكيمون تاعي دونك اذا كان انا عندي كونتكست نحكي لي باج جو في لو بريزونتي نجم نحط التيتر اي اون ايماج باغ اكزومبل الاسم لوتور اللي كتب الدوكيمون هذاك لاني دونك لي دوني اللي نحب عليهم انا ده دونك هوني جوست اون فا انسيري اون ايماج باه نجمو نحطوها جوست او سونتر بالنسبه للباج دو كارت اذا نجم نحط المارج اللي نحب عليها دونك مش بالضروره يبدا الدوكيمون كامل فيه نفس المارج دونك نسيليكسيوني تكست ونجم نبدل في المارج دونك سكي نوز انتريس في الباج دو كارت هي البوردور اللي باش نزيدوها insérer une bordure donc un chauffe honnête fait mise en page femme bordure de page b donc et n'abîche n'artar le bordure est-ce qu'on habille le motif monsieur Gini mais les côtés les habits les hommes le col manéa en haut et en bas à la genève bezouz ou bien une bordure ne j'aime n'artar جست من لي كوتي اللي نحب عليهم انا دونك نجم تو سامبلمون جو كليك اون كادري تجيني دونك اون بوردور على الباج كامله انسويت نجم نختار الكولور اللي نحب عليها دونك اذا كان باش نعمل انا بوردور سامبل اذا كان باش نعمل بوردور موتيف دونك هذو ما حاضرين نجم نختار الموتيف اللي نحب عليها حاضره لكن اذا كان باش نعمل موتيف سامبل نجم نختار انا دونك التيغي اللي نحب عليها ولا نجم نجربو احنا لي موتيف دونك نلقاوهم هوني بليزيوغ موتيف دونك نختارو الموديل اللي نحبو عليه ولا نجم نختارو هذايا اونسويت جو كليك اوكي انا جو في كليكي اوكي جو في فو مونتري انو البوردور دونك جاتنا على الدوكيمون كامل الوغ كو احنا نحبوها على جوست على الباج لولانيه دونك باش انا ما نعملش الغلطه هذه لازمني كيف نعمل بوردور دو باج باه جو في شوازير لو موتيف دو نوفو دونك ندوبلنا هنا ا تو لو دوكيمون Donc on ne va pas l'appliquer à tout le document plutôt donc uniquement à la première page cette section là est la première page donc je dois sélectionner cette option ensuite normal ok donc نرجع نثبت نشوفوا انه البوردور هذه جاتنا seulement à la page اللي هوني واذا كان حاب نزيد انا d'autres informations في الباج هذه bien sûr cela est possible en général page de garde donc on met ça dans les rapports dans les projets fin d'études on met donc اسم sujet اللي خدمنا عليه اسم l'étudiant l'année scolaire l'encadrant et tout donc l'essentiel هنا انك كيف تخدم البوردور tu l'appliques pas à tout le document